السلام عليكم حبابي حباباتي عائلتي الكبيره والصغيره، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحه جيده دوما ان شاء الله. اليوم رجعت لكم فيديو جديد بوصفه غزاله لذيذه واللي هي كيبغيها الكبير والصغير، وهي طريقه ديال صنع الشاورما المنزليه اللي على طريق تاكوس او لا بالعيش وكتكون باللحم. انا فايت ليا وصوبت لكم شاورما ديال الدجاج، وهذه طلبا للعديد من البنات اللي طلبوها ليا واصدقاء وصديقات لاشين. اليوم حبيت انني نلبي الرغبه ديالكم وغادي نوريكم فيديو ديال طريقه صنع الشاورما. اذا بقاو معايا. دابا غادي نحتاجوا اللحم كيف قلت لكم، واحد انا خديت رابعه يعني 250 غرام ديال اللحم، قطعته بشكل طولي بحال هكا لان غادي نطيبوها غير في المقلاة. ما غادي نحتاجوا ان اللحم يكون رقيق بزاف بزاف بهذا السمك هذا. غادي تقطعوه. غادي تحتاجوا الياغورت طبيعي او الرايب جهد ديال كأس صغير. غادي نحتاجوا اللقامه او العطريه ديالنا، كنحتاجوا ربع معلقه ديال ثومه بودغ، ربع معلقه ديال القرفه، كنحتاجوا الابزار معلقه صغيره، معلقه صغيره ديال سكينجبير، معلقه صغيره ديال التحميره، نصف معلقه صغيره ديال الشونيه او لا ديك التحميره الحاره كتكون على هذا الشكل. كنحتاجوا المعلقه ديال شاورما اللحم، لقامه ديالها او العطريه ديال شاورما اللحم. اللي بغى يديرها ممكن، هي مستحبه، اللي ما بغاهاش ممكن انه يتفاداها ويدير فقط هاد المقادير اللي قلت دابا. كتجي لذيذه غزاله وواحد النسمه ديالها كتجي رائعه جدا. اذا ممكن تستغناو على هاد لقامه ديال شاورما اللحم. والملح. كنحتاجوا ايضا زيت الزيتون، كنحتاجوا المعلقه ونص، معلقه كبيره ونص ديال عصير الحامض، كنحتاجوا ايضا معلقه كبيره ونصف ديال الخل. هادو كيعطيو واحد النكهه محمضه زوينه لذيذه، وفي نفس الوقت كيساهموا باش يفتوا لينا داك الحمات ديالنا. اذا هذه هي المقادير اللي كنحتاجو. ممكن غادي دابا انايا غادي ناخذ واحد الانيه بحال هذه اللي غادي نرقد فيها هاد الشاورما ديالي. هي خصها تبقى 12 ساعه، ضروري انها ترقد وتبقى 12 ساعه. اذا كيف شفتوا معايا غادي نخلط اول شيء هي لقامه كامله، ولاصوص اللي غادي نرقدوا فيها الحيمات هي الاولى. غادي نبغي ندير لا ماريناد، عاد غادي نخشيو فيها دوك الحيمات. اذا درت الياغورت الطبيعي، الابزار، سكينجبير، تحميره، التحميره الحاره والتحميره الحلوه، معلقه ديال عطريه الشاورما، هي راه فيها نفس هاد المقادير اللي درت دابا، معلقه طريقه ديال الملحه لان العطريه ديال الشاورما لقيت فيها ديجا الملح، القرفه كتواتى بشكل رهيب مع اللحم اولا الكفته، كتجي غزاله بزاف. حتى في الكفته ننصحكم لا درتو كفته مشويه اولا اي نوع ديال الكفته ديروا فيها طريقه ديال القرفه. وهذه ثومه بودغ، غادي نجيب معلقه ديال القزبر نسيتها وغنرجع لكم. اذا كيف قلت لكم معلقه ديال القزبر،
نسيتها في المقادير. ودابا غادي ندير الحامض، معلقه كبيره ونص ديال الحامض، والخل ايضا معلقه كبيره ونص. وغادي نحتاج دابا ندير زيت الزيتون جهد ديال 3 المعالق كبار. غادي نخلط هاد لاصوص اللي غنرقدوا فيها اللحم ديالنا. كيف شفتوا اللون ديالها كيكون بحال هكا مارون. كنظن انه تخلط. دابا كنديرو ديك الحيمات ديالنا في هاد لا ماريناد. اهم شيء ان اللحم خصو يترقد وكيتفتى وتدخل معاه مزيان هاد الاقامه اللي درنا وهاد العطريه اللي درنا كتدخل معاه. وخاصو يبقى كيف قلت لكم 12 ساعه. الا بغيتو اقل ما تقلوش من 5 سوايع الى 12 ساعه، يعني ضروري خاصو يبقى هكا. انا غنستعن بيديا كيف عرفتوا ديما كنستخدم اليد ديالي. ما كي هكا كتشرب مزيان هذوك الحيمات، كتدخل وسط منهم هذيك العطريه صافي. وغادي نخليها ترقد ليا واحد 12 ساعه كيف قلت لكم. ومن بعد غادي نرجعوا باش نشوفوا بقيه المراحل ونشوفوا بقيه التحضيرات. ولكن هذه هي